السلام عليكم ورحمة الله. قبل ما نبدأ عطر فمك بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. أتمنى تدعموني وتشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. يعني برضو الواحد يا جماعة مش مبسوط قوي. برضو الواحد يا جماعة كان نفسه بسيطة أو مكتومة. كان نفسي الأهلي ياخد الذهبية أو الفضية. يعني أنا مبسوط بس مش الانبساط اللي هو. يعني برضو الواحد يا جماعة مش مبسوط قوي. برضو الواحد يا جماعة كان نفسه يشوف الأهلي وهو بيتم تتويجه وهو بيلعب قدام مانشستر سيتي، وهو يعني بصراحة البرونزية كويسة كلها، بس حاجة ما تفرحش قوي. يعني حاجة ما تحسسكش بالسعادة البالغة، بالسعادة الكاملة، بالشيء اللي ممكن يوصلك لحالة جميلة. يعني مش مرحلة سطلانة. احنا ما وصلناش لمرحلة سطلانة. سطلانة دي في الاهلي ليها مركز معين ان انت تبقى في السطلانة، انما مرحلة السطلانة ما وصلنا لهاش. كان نفسي الاهلي يوصل لده، انما معلش هنصبر وهنكافح وبتاع لغايه اما نوصل لهذا المستوى. انا عارف اللعيبه فرحانه ومبسوطه، بس حاسس ان جواهم برضو في نوع من انواع كده انكسار شويه، مش انتصار شويه. يعني في انكسار شويه بس مش انتصار شويه. كان ممكن يبقى افضل وندخل في السطلانه من اوسع ابوابها. انما ان شاء الله المره الجايه الاهلي برضو شرفنا، الاهلي برضو نورنا، الاهلي. Oh, really? من ابو ظبي الاستاذ عمرو الجزاوي الناقد الرياضي، اهلا بيك يا فندم. اهلا بيك يا استاذ عمرو. ايه الاخبار عندك؟ اكيد في فرحه جماهيريه اهلاويه. طبعا، يعني الاول برضه هعلق على الجمله اللي حضرتك قلتها، اللي هو الاهلي معاه الحظ. الاهلي طبعا معاه حظ الدنيا كلها، مش يعني النادي الاهلي النهارده بصراحه المباراه كانت بشكل كبير جدا ماشيه. في كليوباترا كان متماسك بشكل كبير جدا، اضاع اكتر من فرصه بشكل كبير، هددوا مرمى الاهلي. طبعا اصابه الشناوي وخروجه، واصابه ياسر ابراهيم وخروجه خلت فريق سيراميكا كليوباترا يضغط اكتر ويوصل لمرمى النادي الاهلي اكتر عن طريق ايبوكا وريان ومحمد ابراهيم والقندوسي. عملوا ماتش كبير جدا، بس طبعا الاهلي في النهايه زي ما حضرتك قلت كوره في العارضه، الجنرال حظ يتدخل. لا، الدنيا في حظ، الدنيا كله اتجمع هنا. فالمباراه انتهت طبعا بالشكل ده. فرحه طبعا كبيره جدا من لعيبه النادي الاهلي وجمهور النادي الاهلي المتواجد هنا في المباراه. الاجهاد هو ده الرد اللي بيرد بيه لعيبه النادي الاهلي او كولر او كابتن خالد بيبو على المستوى اللي ظهر بيه النادي الاهلي في المباراه. ان الاجهاد والفرقه جايه من بطوله كاس العالم للانديه بسفريه طويله ومفيش راحه. طب الفرقه اتمرنت، طب ما يرتاحوا شويه، لازم يلعبوا في كل البطولات. يرتاح يا حبيبي.